كل الناس هون عم بيحكوا لي لا تطلع من حمص لانه لسه في احتفالات، فيلا هات كاستك، هات كاستك اشوف. ليه ليه؟ هات هات. قاعد اشرب. شوف كاستك بس، شوف. شوف قاعد اشرب. يا اخوان فاضي الكاسه، نصاب انت والله. عرفنا انه معك ايفون يا زلمة، خلص هلكنا، شايله تحت تقول رجل اعمال، انت لا رجل اعمال ولا رجل افعال انت. بنمشي بنمشي كثير يلا. الله يجوزك. جم حبيبي تبوس راسك حبيبي، الله يجوزك انت. الله يرزقك. هيك دعيت علي. طب هي حميد السعودي ومليان مصاري، روح عليه والله هيو مليان مصاري حميد، اقسم بالله. بس يا سلام. حلويات طحالب. اذا صرت مسميها حلويات طحالب انت على كيفك. والاسماء ايش اسمها هاي؟ شو اسمها هاي؟ فستقية فستقية هاي اسمها، فستقية مسوي لها حلويات طحالب. بحر احنا عايشين، احنا ما بنلبس جلافزات، انقضاض على طول هاي. مشهورة فيها حمص. اوه والله زاكي هاي. بس مثلا هيك الالعاب فورا. والله الناس هون طيبين يا اخي. يا اخي ايش في هون؟ شو صاير؟ عيد التحرير. عيد التحرير. عيد التحرير. طب اذا هيك والله لا فوت احتفل معهم. يلا انا نفسي اغني معهم بس مش حافظ شو بيحكوا. والله جو. اعطيني حلويات اطفال عادي. شوف يا ابوي الالوان عندي اطلق من اللي عندك. شو اللي اطلق يا زلمة؟ والله انا ما بتخلص. سلام. طلع طلع، عندك اصفر، عندك اصفر. سوريا سوريا. سوي حالك سوري. رجع يا زلمة، رجع رجع. حبوني. ايه والله وانا كمان بحبكم حبيبي. ايش في ايش في؟ الحمص الله يديم عليكم الامان يا رب. مبارك مبارك ان شاء الله، ايامكم كلها سعادة. والله زحمة العالم يا زلمة، ايش؟